الاخوان جبت لكم عاوتاني واحد الحاجة زوينة الاخوان، تعجب لكم الاخوان، تعجب لكم كاملين، تعجب لهم الاخوان. سمعت واحد السيد المهم خرج في التواصل الاجتماعي قال لك اسيدي الزواج غادي يمشي ب contrat. والاخوان هادشي اللي قال لك، قال لك الزواج غادي يمشي ب contrat. حنا كنقلبوا contrat على حساب الخدمة، وما كيديروا ال contrat على حساب الزواج. وقال لك وقابل للتجديد، قابل للتجديد. واسمع لهذا الشيء دابا انت فهم، كيقلب على خدمة باش يصوفي راسو ويدبر راسو، يدير المستقبل ديالو باش يتزوج ويدير العقد ديالو سميتو. كيقول لك لا ما تمشيش تدبر راسك باش دير العقد، ما كيقول لك انت حنا نديرو لك العقد contrat على حسب الزواج. هادشي كيقول لكم، هادشي قال لك غادي في 2025 يمكن غادي يكون. هادشي اللي قال لك واحد السيد اللي خرج فالمهم في التواصل الاجتماعي، راه بزاف اللي هضروا عليه، بزاف ديال الناس هضروا عليه على حساب هادشي ديال contrat، عقد ديال contrat ديال الزواج. شنو غادي نقول لكم؟ وين جيت نعطي حتى الراي ديالي. دابا هما عطاونا الراي ديالهم وبغيت نعطي حتى انا الراي ديالي. باش ما يديروش واحد الحاجة بحال كريستيانو، بحال كريستيانو اللي دابا عنده 5 الدراري، دابا 5 الدراري ومازال ما كاين لا عقد لا والو. يديروا بحال هكاك حسن والله العظيم. بنادم يمشي دبر شي وحده هكا يبقى معاها 3 سنين 4 سنين 5 سنين 6 سنين، الا ما تفاهموش هادشي اللي كاين، واحد يمشي واحد يمشي. ايوا دابا انا عطيت لكم الراي ديالي، نتوما عطيتونا راي وانا جيت نعطيكم راي. هادشي اللي كاين. نعم كيقلب باش يدبر خدمة باش يمشي يخدم ويدير المستقبل ديالو ويتزوج على راسو. نتوما كتقولوا ما غاديش تزوج، الزواج ممنوع. هادشي اللي باغيين نتوما دابا، هادشي دابا نتوما اللي باغيين. وحتى انا عطيت لكم واحد الراي، الراي ديالي هذا هو الصراحة، الراي ديالي هذا هو. مازال ما فهمتش هادو فين باغيين يوصلوا الصراحة. قال لك الزواج غادي يمشي، غادي يبقى ب contrat، الزواج غادي يولي ب contrat. دابا باغي تمشي تزوج واحد ديال contrat، contrat فيها عام عامين 3 سنين 5 سنين، قابله للتجديد. قابله للتجديد. واسمع لهذا الشيء دابا انت، اسمع انت يلاه كتمشي كتقلب خدمة في الشركة، كدير معاهم contrat باش تمشي تخدم، هما كيقولوا لك لا حنايا باغيين نديرو لكم contrat الزواج. ما الخدمة ما مسوقينش. شتي دابا فين ولينا ولا؟ انا ما كتبش عليكم، فوق ما كنشوف شي حاجة كتصدم اصاحبي، كتجي لي غريبة صاحبي. شوف دابا فين وصلنا. هادي غير واحد السيد اللي خرج بها، ما نعرف واش صحيحه ولا ماشي صحيحه، بزاف اللي هضروا عليها، بزاف اللي هضروا عليها، ولكن كنقول لكم قال لك يمكن غادي يطبق في 2025 وما نعرفت واش كاينه ولا ما كايناش. كلشي بزاف اللي هضروا عليها، قال لك 2025 يمكن غادي يطبق. قال لك الزواج غادي يولي ب contrat. الزواج الا ولا ب contrat شنو غادي تقول دابا؟ انت كتقلب على خدمة، تمشي للشركات كتسني معاهم contrat باش تخدم، وهما كيسينيو contrat للزواج. باش كنقول لكم راه مازال ما كاين والو، باش تفهموا صافي، حيت بزاف اللي هضر على حساب هذا الشيء. ولا جيت نهضر معاكم على حساب تاني هاد الشيء. بزاف اللي هضروا على حساب هاد الزواج بكونتراتا، قلت له حتى انا علاش ما نهضروش حتى حنايا على حساب هذا الزواج ديال الكونتراتا. اولا الزواج قليل، ودابا جابوا لك الزواج ديال الكونتراتا، قال لك الزواج غادي يمشي بكونتراتا. في نظرك دابا انت غادي تزوج بكونتراتا؟ يلا الاخوان يلا كلشي يعلق، كلشي partage، يلا كلشي يعلق، كلشي partage. اللي غادي يتزوج بكونتراتا يعلق، اللي ما غاديش يتزوج بكونتراتا ما يعلق حتى هو، ما يعلق. المهم هادي partage، كلشي يعلق معنا، كلشي يحيح معنا الاخوان. الزواج قال لك بكونتراتا، يلا كلشي عطيونا الراي ديالكم في هادشي. انا عطيت واحد الراي ديالي، الراي ديالي هو قلت لهم علاش ما ديروش بحال كريستيانو. عجبتك شي وحده تبقى معاها 3 سنين 5 سنين 7 سنين، تولدوا كاع بحال كريستيانو. تولدوا كاع بحال كريستيانو. الا ما تفهمتوش انت من جهه وهي من جهه. هذا هو الراي ديالي انا، عطيونا انتم الراي ديالكم، كل واحد عنده الراي ديالو. واه انتم عطونا الراي ديالكم حتى انتم الاخوه. انا بغيت كلشي يعلق، كلشي partager، كلشي يعلق، كلشي يعطينا الراي ديالو على حساب هذا الزواج. قال لك في ال contrat، قال لك قابله للتجديد. قال لك قابله للتجديد باش تفهموها ماشي غلطين. هذه راه خدمه زوينه، خدمه زوينه وشريفه وواعره وفيها الفلوس. فيها الفلوس هذه قابله للتجديد، contrat فيها شي حاجه واعره. هاد ما كذبش عليكم، اقسم بالله ما كنسمع بحال هاد الشيء راه كتصدم اصاحبي. نعم كتصدم اصاحبي. الزواج دابا غادي يمشي بكونتراتا. صراحة صعيبة شي شوية، ما كتلقى شنو غادي تقول. انت يلاه كتمشي للشركات، كتمشي كتسول شي واحد واش كاينه خدمه، خاصني نخدم، كدير ال CV ديالك، كتسني الكونترات للشركات، خاصني الخدمه هادي نخدم في هادي باش تصوفي راسك حتى انت باش دير المستقبل ديالك. ودابا خرجونا واحد المستقبل زوين وجديد وواعر. قال لك شنو هو المستقبل اللي زوين دابا؟ هو انك الزواج بكونتراتا. هذا هو المستقبل زوين وواعر. خصكم كاملين تعرفوها. هذا هو المستقبل زوين وواعر. خص كلشي يمشي عند هاد الشركة، كلشي يمشي عند هاد الشركة. هاد ما كيقلب على خدمة، واحد مشى كيقول لك الزواج ب contrat. انت كتقلب على الشركة دير معاهم contrat تخدم، وواحد كيجي كيقول لك الزواج ب contrat. ايوا شنو غادي تقول؟ مين غادي ندير؟ ما عندي ما تقول. وتجي مين غاينير؟ ايوا اول يبد اي يسمع. المهم باش ما كثرش عليكم بزاف، هذا هو. عطيونا الراي ديالكم حتى نتوما الاخوان. يلا الاخوان تحياتي لكم كاملين الاخوان، كلشي يعلق ويبارطاجي.